ادرك عباك بلي هذا مانكا، هذا تخدم معاه، هذا كان مانكا، هذا كان مانكا. اي اي اي. اويا يا على الجمال. فتيحة هذه غادي تموتيها. فتيحة هذه غادي تموتيها. هذه قبل استعمال الغسيل. قبل استعمال الغسيل. اي اي اي. هذيك جايبها من داري، هذه ما عندي، ما كاينش، هذه impossible، هذه غير في داري اللي كاينه هاد la photo، ولا صحابي اللي كانوا معايا في الالمان، parce que هذه c'est en Allemagne، هذه في البرلمان الاوروبي الالماني في البوندستاغ. وغلقوها après. من مورا la photo. برلمان الالماني دخل له واحد مهبول. برلمان الماني مهبول في برلمان الماني. sérieux فاتي، هنا غير باش زعما نديروا مقارنة بالبرلمان، البرلمان تاع دير مقارنة بين روحك ماشي بالبرلمان. تحاول على البرلمان. ما politique، هضر معاك في الصورة. البرلمان هذا البرلمان الالماني البوندستاغ هو مكان، هذا هو مكان سياحي فتيحه، بناوه والجمهور كل يوم كاين حوالي قريب 1000 سائح يجي يزور البرلمان الالماني، لانه الفوق كاينه une coupole مخدومة بزاف خدمها l'architecte نورمان فوستر. انا جاتني معلومة قال لك كان 1000 سائح ومهبول ملي دخلت انت باللعب برلمان. شوف هذا باش نقول لك، تراك راك تقول فتيحه وبو عامر من جابوها. انا مرتك بنت اختي. عقلها كاع كي كبرت، هذه الزوجة تاع كريمة هي اللي عطاتني هذه التصويره. باش تعرف. باش تعرف شنو يدور مور ظهرك. صح. غير باش نفهم انايا. لا كذا لا كذا، حاولتها جبت لها جاه ربي كنت جبت لي التصويره. اي صحيح جي قلت لي. هذا والله العظيم، والله العظيم je te jure، والله je te jure شغله تاع بو عامر لا جيب له موت ماني نكذب عليك قسما بالله. الى c'est un grand plaisir. واش رايكم في كادر؟ قولوا الصح، واش رايكم؟ Merci beaucoup. Merci. Merci. Tu es un grand monsieur. Merci beaucoup فتيحة. بزاف. أنا تاني نبغيك فتيحة. وكلمة أخيرة للجمهور تاعك اللي راه هنا معنا والجمهور الجزائري، واش هما مشاعر تاع كادر وحرز ما تعيطليش؟ Sincèrement, là, on a passé un moment agréable. Et هذا النوع من البرامج راح يكونوا إضافة في المشهد السمعي البصري في الجزائر.